السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما معكم الجندي المغربي أسير حرب جلال السميدة، يحييكم من المغرب. تحياتي وتقديري واحتراماتي إلى جميع المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، الجالية المغربية فين ما كنتوا في العالم، تحياتي لكم. ولا ننسى إخواني الجنود المغاربة، كل الاحترام والتقدير إليكم. الجندي أخوكم الجندي المغربي جلال السميدة يحييكم وأنتم في الجدار الأمني. تحية والتقدير لكم أيها الجنود المغاربة، بما فيكم الدرك الحربي والدرك الملكي والقوات المساعدة. كل التحية والإخلاص إليكم المرابطين في الجدار الأمني بالصحراء المغربية، حياكم الله. وبالمناسبة اليوم جئتكم بالزي العسكري ديالي اللي قاتلت به في وسط الصحراء المغربية. تحياتي لكم خوتي المغاربة. اليوم راني فرحان بزاف على التأهيل ديالنا la Coupe du Monde وعلى la Coupe d'Afrique 2025 و 2030. نشطوا يا المغاربة وفرحوا يا المغاربة، الحمد لله والشكر لله. هذا هو المغرب، هذا هو المغرب، بلد الرجال وبلد السبوعة. هذا هو المغرب، الحمد لله. 54 دولة كلها مؤيدة المغرب في هذا المونديال اللي جاي في 2030، باستثناء الأعداء الوحدة الترابية المغربية، باستثناء الكراغلة، باستثناء الجزائر اللي اليوم راها تندب. نعم إخواني المغاربة، العدو جاتو الصدمة، جاتو الصدمة، الجزائريين تصدموا. ولكن من هذا المنبر ديالي وانا عسكري مغربي ارفع القبعة الى السي القجع السبع في وسط الغابة. السي القجع دار لكم الزوزليط هنا، هنا يا الكراغيله، دار لكم زوزليط هنا واحد. تحياتي للسي القجع، الرجل المغربي، الرجل المناسب في المكان المناسب. ولا ننسى، ولا ننسى الأخ عمر هلال، تحياتي لك الأستاذ الدبلوماسي المحنك المغربي. هادو الرجال أخوتي المغاربة. عمر هلال الممثل الدائم في الأمم المتحدة ديال المملكة المغربية الشريفة، والسي القجع، والسي ناصر بوريطة. الله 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 الله، اشوفوا الكراغله، شوفوا وشوفوا الرجال المغاربة. السي عبد اللطيف الحموشي، احتراماتي وتحياتي وتقديري لك.